غنوريلكم كيفاش نتعاملوا مع ليكزامان. لو تكست هو هذا، لي كيسيون اي لا برودكسيون كريت. اول حاجه كنديروها هي تنقراو التكست، ولكن السؤال هو كيفاش غادي نقراو هذا التكست هذا. وانت تقرا التكست خصك تحاول تبني المعنى. كيفاش غادي تبنيه؟ بالاعتماد على الاقل على جوج ديال لي بروسيدي، لي شون ليكسيكو اي لي فيغور دو ستيل. ملي تقرا هذا التكست هذا كاين واحد لو شون ليكسيكال كي اتير لاتونسيون، هو هذا اللي بالاحمر، هذا شون ليكسيكال ديال لا تريستيس. لو تكست اي سو فورم دو ريبليك، دونك سي ان ديالوج. لاحظتوا لا بروميير ريبليك le personnage تيقول tu oserais. La deuxième réplique هذاك l'autre personnage تا هو تيهضر ب tu. باين على هاد جوج ديال لي بيرسوناج انهم عارفين بعضياتهم مزيان. من بعد لا quatrième réplique عندنا واحد لا phrase mon père se recueillit un moment. mon père هذا يعني بان واحد من هاد لي دو بيرسوناج هو لو بير دو ناراتور، معم تيهضر. الا رجعنا لا deuxième réplique préfères-tu mourir de faim, aimerais-tu devenir un objet de pitié pour tes amis. Regarde tes amis. Alors donc les amis c'est avec ES. هذا يعني بانه تنهضروا على الصديقات، يعني عيالات. هذا يعني بان هذا تيهضر مع مرتو. سي لو بير اي لا مير. دونك هذا ديالوج ما بين لو بير اي لا مير دو ناراتور. وبما انه عندنا واحد الشون ليكسيكال ديال لا تريستيس، هذا يعني بانه تيهضروا على شي موضوع اللي هو تريست. ولا رديتو البال لا تروزيام ريبليك الام هي اللي تتهضر، تقول سي ان شاتيمون دو ديو كي نوز اكابل، يعني هذا عقاب ديال الله اللي نزل علينا. سو سون سي مودي براسلي. براسلي هنا تذكرنا بداك الحدث، داك الانسيدون ديال لي براسلي، داك الحدث ديال لي براسلي ملي مشات الام وراجلها وولدهم مشات باش انها تشري لي براسلي، وقعت هذيك المضاربه، واعتبرت على ان دوك لي براسلي بانهم بورت مالور. اذا الموضوع الحزين اللي تيهضروا عليه هنايا هو الموضوع ديال هذوك لي بيجو. وشتنا في لي ريزومي ديال لي شابيتر على ان هاد لي براسلي، لاشا ديال هاد لي براسلي كونستيتو ليليمون بيرتورباتور. اذا دابا يمكننا نقولوا هاد التكست هذا فين موجود بالضبط. هاد التكست هذا موجود من بعد ما تشراو هادوك لي براسلي، يعني هاد التكست جا مباشره مورا ليليمون بيرتورباتور. لاحظوا الباراغراف تيبدا ب ان غران سيلونس. نردوا البال لي فيرب سون كونجوغي او باسي سامبل. هذا يعني ان هاد الباراغراف سي ان ريسي، دونك يمكننا نقسموا التكست ديالنا على جوج. لا بروميير بارتي constitue le dialogue, donc c'est un discours. Ou deuxième partie, c'est un récit عشان عندنا les temps du récit. تتساءل على les sentiments du narrateur. هذا التكست حتى هو الشون ليكسيكال ديال l'inquiétude وديال l'angoisse وديال la tristesse. فيه un champ lexical. كنا نقولوا بانه le narrateur ici il est triste. بعد ما سمع هاد الديالوج ما بين مو وباه ما بقاش عاجبو الحال. الان يمكننا نمشيو ونبداو نجاوبوا على الاسئله بعد ما فهمنا grosso modo l'idée principale ديال لو تكست. بعد ما فهمنا grosso modo لو تكست. السؤال الاول هو لو تابلو. لا دوزيام كيستيون قلنا بان التكست احتمال كبير انه تيهضر على لي براسلي. نقراوه، نعاودو نقراوه ونشوفو بالضبط علاش تيهضر. لو بير دي préférais-tu mourir de faim, aimerais-tu devenir un objet de pitié pour tes amis et tes voisines. الحلقه اللي تيطرح هاد الاسئله ما تينتظرش تجاوب من الاخر، الجواب باين. اذا هادو ce sont des questions oratoires, ce sont des figures de style. الام تتقول للاب انه يهملها وغادي يخليها هي الدري. يمكننا نفهمو دابا بانه من مورا لانسيدون ديال لي براسلي العائله تعرضت لواحد المشكل مادي، وانه لو بار الى ايتي رويني، وقرر على انه يسافر باش يمشي يخدم في القريه. اذا غنقلبوا على شي حاجه يتاكد لنا هاد المساله هادي. الا مشينا لا كاتريم ريبليك اللي هي ديال لو بير، قال بانه جو كونت لي vendre les bracelets. Je vous laisserai cet argent pour vous nourrir pendant mon absence. يعني في الغياب ديالو. هذا يعني بانه فعلا الاب هنايا تيوجد راسو باش انه يسافر ويمشي. اذا يمكننا نقولوا بان هذا لو تكست هذا il se situe après la ruine du père. Donc le dialogue qui s'est déroulé entre la mère et le père vient après la ruine du père. Donc c'est ça la situation du passage. La troisième question, faire de reproches à quelqu'un يعني انك تعاتبه. هنا التكست قلنا بانه جا من مورا لا روين، والاب قرر انه يمشي يسافر، والام بالطبع ما غاديش تقبل هذه المساله هذه. اذا غادي تعاتب راجلها علاش غيمشي ويخليها. باش نجاوبوا على هذا السؤال هذا خصنا نقراو لي ريبليك ديال لا مير. Tu oserais m'abandonner avec cet enfant malade, c'est un châtiment de Dieu qui nous accable. يعني هذا عقاب من عند الله. Ce sont ces maudits bracelets qui ont semé le malheur dans notre maison. Pourquoi ne les vendrais-tu pas. إذا هنا الأم تعتبر على أنه دوك لي براسلي
بورت مالور، دوك لي براسلي هما منحوسين هما السبب في هاد المصيبه فاش راهم. الجواب ديال السؤال الثالث هو لا مère reproche au père de les abandonner à cause des maudits bijoux. السؤال الرابع هنا خصنا نمشيو نقراو لي ريبليك ديال لو بير، c'est-à-dire la deuxième, quatrième et la cinquième. La préférais-tu mourir de faim؟ يعني واش غتفضل انه تموتي بالجوع؟ aimerais-tu devenir un objet de pitié pour tes amis et tes voisines؟ Ce sont deux questions oratoires. لا تيخيرها انها تموت بالجوع ولا يصبر، تيحاول انه يقنعها بالخوف. Ce sont deux arguments علاش انه هادو deux questions oratoires. و les questions oratoires ce sont des figures de style et les figures de style servent à persuader. Donc الجواب هو في السؤال الخمسة. إذا دائما غادي نقراو لي ريبليك دو بير، الاحتياطات اللي اتخذهم الاب قبل ما يسافر. كان اخر سؤال ديال لا مير هو بوركوا نو لي فوندري تو با، يعني علاش ما تبيعهمش هذوك لي براسلي. الجواب ديالو جو كونت لي فوندر، جو vous laisserai cet argent pour vous nourrir pendant mon absence. Driss le teigneux nous reste fidèle, il viendra tous les jours faire les courses. Donne-lui à manger n'a personne. Précaution prise par le père هو انه غادي اول حاجه غادي يبيع هذوك لي براسلي، ثاني حاجه غادي يعطيهم هذاك الشيء باش باع لي براسلي باش يصرفوا في الوقيته باش هو ما موجودش، وغادي يخلي لهم هي حاجه الثالثه غادي يخلي لهم دريس لو تانيو باش يقضي لهم الاغراض ديالهم. هذا هو السؤال رقم 6. quel sentiment le narrateur éprouve-t-il devant le silence angoissant qui règne؟ اذا هنا تيطلبوا منا السنتيمون ديال الناراتور. حنا اصلا قسمنا لو تكست sous forme de deux parties. la deuxième partie اللي هي لو ريسي ديال الناراتور تما فاش كاين لو سنتيمون ديال لو ناراتور. اصلا عرفنا لو سنتيمون ديالو سي لو سنتيمون de l'angoisse ولا de l'inquiétude ولا de la tristesse. ولا لاحظتوا بان السؤال اصلا فيه الجواب. قال لك هنا quel sentiment le narrateur éprouve-t-il devant le silence angoissant qui règne؟ c'est l'angoisse, il ressent de l'angoisse, c'est tout. السؤال رقم 7. le mot qui attire l'attention في هذيك الجمله هو le verbe mourir, expression mourir de faim. et ici mourir de faim veut dire avoir très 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 faim. هذه مبالغه فيها une sorte d'exagération. donc la figure de ici c'est l'hyperbole. l'effet produit ديال l'hyperbole c'est le fait de gonfler la réalité. on cherche à gonfler la réalité. quelle réalité؟ c'est la pauvreté, la crise. وكأن الأب تيحاول يقول بأنه راهي إلا ما سافرتش راه غادي نوليو فقراء جدا، وكأنه تيحاول يهدد ويخلع المرأة ديالو بالفقر. إذا هذا هو l'effet produit. c'est chercher de faire peur à sa femme, chercher à la menacer. La question numéro 8, la modalité appréciative voit l'ensemble des procédés pour juger tout simplement. مجموع ديال لي بروسيدي تنستعملوهم باش اننا نحكموا على شي حاجه، اما نحكموا عليها بطريقه ايجابيه de manière valorisante او لا بطريقه سلبيه de manière dévalorisante. هنا لي مودي براسلي واخا حنا ما نعرفوش شكون هي مودي، ولكن انطلاقا من قراءتنا التكست، انطلاقا من قراءتنا لوفر لا بواط ا ميرفي، عرفنا بان هاد لي براسلي علاش تنهضروا هما لي براسلي جاو من بعد ما ضرب لو بير مع داك الدلال، واعتبرتهم الام على انهم دي براسلي دو مالور. ما بغاتش هي دوك لي براسلي، واعتبرت بانه هاد لي براسلي نادر ديال الشؤم وما غيجيب لهم غير المشاكل وغير المصائب. اذا هاد لي براسلي تنعرفوا عليهم شي حوايج اللي هما خايبين، وبالتالي هنا لو مو مودي منطقيا هو غادي يعني شي حاجه اللي هي خايبه، حيت لي براسلي تنعرفوا عليهم شي حاجه خايبه. يعني هنايا الكلمه ديال مودي غتعني شي حاجه خايبه، لان علاش لي براسلي عرفنا عليهم حوايج خايبين في لا بواط ميرفي. اذا لادجيكتيف مودي تيوصف لي براسلي، دونك سي اون موداليتي ابريسياتيف، هي كلمه تنستعملوها باش نحكموا على دوك لي براسلي. السؤال بي est-il valorisante ou dévalorisante؟ لا موداليتي هنايا هي مودي، كما قلت لكم براسلي الفكره اللي عندنا على هاد لي براسلي فكره اللي هي خايبه، وبالتالي مودي ما غتعنيش شي حاجه زوينه، تعني شي حاجه اللي هي خايبه، دونك سي ديفالوريزون. اضيف الى ذلك ان مودي تتعني ملعون، دونك هادو براسلي هما ملعونين اللي هما براسلي ديال الشؤم. اذا لا موداليتي ابريسياتيف ici est dévalorisante. La question numéro 9, faut faire attention هنايا. La question 9 et 10 souvent ce sont des questions de réaction. طلب منكم انكم تعبروا على واحد الراي ديالكم. هنا الجواب بحد ذاته ما تيهمش، ولكن اللي تيهم هو الطريقه باش جاوبتي. يعني هنا اللي تيتخذ بعين الاعتبار هي لا سانتاكس ديال لا فراس. الطريقه هو انه تتعبر على الراي ديالك بواحد ليكسبرسيون دوبينيون بحال جو تروف كو، تبرر الراي ديالك جمله
بحال مثلا هنا في سؤال 9 الجواب يقدر يكون بحال هالشكل. Je trouve que le père de Sidi Mohamed est responsable car il n'est pas resté à la maison se lamenter. Donc je trouve que l'expression le verbe d'opinion, le père de Sidi Mohamed, le sujet, et c'est le verbe responsable, c'est un adjectif, car le mot باش justifie le point de vue d'Yali, il n'est pas resté à la maison se lamenter. تنحافظ على la même structure, la même structure, sujet, verbe et complément. Donc هذه la structure générale. عندي واحد l'expression d'opinion من بعد sujet, verbe et quelque chose, un complément ou un adjectif من بعد car ou bien parce que pour justifier ونعاود نحافظ على la même structure sujet, verbe, complément. بالنسبة للسؤال 10 غادي نجاوبوا عليه بنفس الطريقة ديال السؤال 9. دابا غادي ندوزو لا برودكسيون كريت، غادي نحترموا الخطوات ديال لا ريداكسيون دو لانتروداكسيون. تنبداو بليبوتيز كما قلنا، تنبداو بليبوتيز، نعرفوا ليبوتيز بوين دو في ديال التكست واش نتفقوا معاه ولا لا. L'hypothèse هنايا je trouve que les parents qui décident de travailler dans un lieu loin de leur foyer est une preuve d'amour et de sacrifice. لأن السوجي تيطلب منا الرأي حول السلوك ديال الآباء اللي تيخدموا بعاد. أنا بالنسبة ليا شي حاجة اللي هي تتعني التضحية، يعني شي حاجة زوينة. هذا سي مون بروبر بوين دو فيو، سي سا ليبوتيز. لو بلان من اش من زاوية غادي نعالج النص؟ أنا غادي نعالجو من الزاوية الاقتصادية. جو تريتري ce sujet depuis un seul angle économique. ومن بعد لو كادر غادي نحاول ما كنجينيراليزي ليبوتيز او لا نربطو بلوفر او لا لقيت اون اكروش. هنا كاينه واحد لاكروش سهله. De plus en plus, les parents des familles sont condamnés à travailler et à vivre séparés de leurs enfants pour des raisons professionnelles. يكفي أن نربطو هاد الجمل هادي. بالنسبة لو développement, la structure ديال الديفلوبمون، la structure ديال un paragraphe dans le développement est la suivante. تنبداو بالارغيومون ونشرحو هاد الارغيومون نديرو ليكسبليكاسيون ونكملو بواحد ليكزومبل ولا جوج ولا ثلاثة على حسب. الا شفتي بان الباراغراف ديالك صغير تيمكن لك انك تزيد تمددو بدوطخ اكزومبل. دونك هنا قدامنا l'argument avancé pour justifier le point de vue ديالي. Nul ne peut nier l'importance de vivre près de ses enfants. Cependant, pour des raisons économiques, لان علاش قلت من الاول بانه غادي نهضر على الزاوية الاقتصادية. Pour des raisons économiques, certains parents se voient obligés de quitter le toit à la recherche d'un travail. غادي نشرح هاد الارغيومون علاش تنقول بان عشان الحجه ديالو انهم محتاجين انهم يخدموا بعاد على ولادهم لاسباب اقتصاديه. خصنا نزيد نشرح هاد الارغيومون. En effet, dans un monde où le travail devient une chose rarissime et précieuse, il est tout à fait normal qu'un parent saisisse la première opportunité de travail qui se présente. علاش في هاد الوقيته كاين الشوماج، علاش في هاد الوقيته الخدمه ولات شي حاجه اللي هي قليله، وبالتالي الا كانت شي فرصه ديال العمل واخا يكون في منطقه بعيده الاب ولا الابوين غادي يضطروا انهم يقبلوا هذيك الفرصه. ومن بعد تنعطي مثال اما تنجيبو من الحياه العاديه او لا تنحاول نختارعو ويكون واقعي، او لا الا كان ليكزومبل في لوفر نستعملو. بحال مثلا انا استعملت واحد ليكزومبل اللي كاين في لوفر هو ليكزومبل ديال لو بير دو ناراتور. L'exemple qui illustre cette situation est celui du père du narrateur Sidi Mohamed dans La Boîte à Merveilles qui, devant la ruine de son projet, décide d'aller chercher ailleurs un travail pour subvenir aux besoins de sa petite famille. يكفي أننا نربطو هاد ثلاثة واحد جوج ثلاثة وكون عندنا لو ديفلوبمون ديالنا. لا كونكلوزيون فيها جوج ديال المحطات. المحطة الأولى هي لو بوين دو فيو، تنعاود ندير رابيل ديال لو بوين دو فيو ديالي. بحال مثلا هنايا travailler loin de sa famille ne pose aucun problème pour moi. هذا point de vue اللي اصلا كاين في l'introduction غير هو reformulé maintenant. وثاني ندير رابيل ديال l'argument ديال الحجه tant que cela est nécessaire pour faire vivre sa famille. donc l'argument هنا il est purement économique. وما بقى لي الا نربط هاد جوج ديال الجمل ديالي وهني كملت لا conclusion.